جميلة، أنا اشتقت لك كثير. أنت أخذت كل شيء مني. من اليوم ورايح يا ريت تنسي إنه في عندي أخ. برأيي اللي لازم تخاف منه هو مؤيد. مؤيد خسر كل شيء بملكه. قوصته بقلبه، ما هيك؟ أنا حبي إلك ما في أي شيء بيعبر عنه. أنا لهلأ مو مطمنة، خايفة يكون في شيء تاني. شكله الخبر انتشر. هيك انتهى كل شيء. لا، هالموضوع ما براسه. ما بعرف شو بدي أحكي. أنا خايف يمسكوا قبلكم ويقتلوا. إذا حاولت تلعب علي رح موتك. تشاهدون هذا المسلسل الساعة 6 مساء على ميكس بالعربي.